بعد حروب عديدة وتسونامي كبير وزلازل متعددة وهزات أرضية ضخمة، وبسبب الإراجيل كمان، زالت الحضارة البشرية عن بكرة أبيها، وما عاد في على وجه الأرض إلا رجال ومرأة يلي صاروا آدم وحواء القرن 21. يا أهلا وسهلا، يا أهلا وسهلا فيكي بهالأرض الجديدة. ما بقى في حدا بالكون كله غير أنا وأنتي. أنت مين؟ أنا آدم وأنتي حواء. آدم؟ إيه آدم، نعم. هلا أنت كل طولك وكل قصرك وعرضك آدم؟ ما بيعجبك القصر؟ أنا بعمل أحسن من هيك. بتعمل أحسن من هيك؟ بتعرف؟ شو؟ ما زي صرنا لوحدنا. أنا بتقطع بس نهار أربعة مش weekend. منيح نهار أربعة. يلا المهم نقطع، مهم نقطع. يي يا الله، ما بقى في عندي واتساب، كيف بدي اركب السهرة؟ ولا في على الفيسبوك ولا like، وين راحوا؟ لك هالحكي like، لك هالحكي like. طولي بالك انت، بس اكتبي يلا خلص وانا بعمل لك like واحد. خلص الطبيخ، خلص. بتستاهلي اكثر من like واحد. خلص لإلك. فهمنا فهمنا. ها بدي اجي الساعة 8 على البيت لاقيك خالص الطبيخ ومسح الارض، شو فهمنا؟ ولك كرمال كل عمل ناطور، واقعد حد المقلاية وحتى تروق ايده منك، بقدم لك الخيار. يا هيدا تقبرني تقبرني. بتعرف شو آدم؟ ايه؟ يا ريت كل خياراتك هيك. يا ريت. ليه؟ ايه؟ آدم؟ ايه؟ أنا بعرف وحسيتك عينك لبرا ساير. لوين لبرا؟ ليش حدا ما في حدا بهالدنيا غير أنا وأنت. عمين عم بتطلع أنا؟ والله حس عليك. عمين عم بتطلع؟ حس عليك وبعرف هاي العنزة شو كل نهار. يه عم بتطلع على العنزة؟ لك حتى القراقير طالعين بيشبهوك مثلك. القراقير بيشبهوني، أصلا العنزة بتجيب سواعير. طالعين بيشبهوك. الهيئة كشفتنا، ولك اللي عنده هيك غزال بيطلع بعنزة. بتعرف شو؟ جوعانة. جوعانة؟ لك شو بدك لنجيب لك؟ بطلب لك دليفري. تكرم عينك. في سوشي هون؟ لا شو سوشي؟ شو كله تفاح وبطيخ وخيار؟ لك من طعميكي شو جاي على بالك؟ شو بدك؟ قولي بس. بدي اكل. بتاخدي بطيخة؟ طيب شو رأيك؟ شو بدنا نطعمي؟ اعطيني يعني؟ بوسة. بعطيها بوسة؟ انت عم تطلبي بوسة ولا انا لازم اطلب منك بوسة؟ انت بوسة؟ انا ما ببوسك، معقولة بوسة؟ العامة كمان ما بيطلع لنا بوسة؟ طب ليك يا آدم. ايه شو؟ انه okay فكرت فيها، ما زين ما في غيرك، انه إيه؟ هيك بتقطع ببوسك بوسة، بس شو بيطلع لي؟ بيطلع لك بدي سوليتيرا هيك. سوليتير؟ هون انا إيه. بجيب لك سوليتير. ايه منيح، انت لا فيك سولي ولا فيك القصب الثاني. ايوه منيحة هيدي، حبيت. ليكي شو رأيك؟ شو حاطف؟ عمهلك عمهلك. الله وصمت. ما إلي غير التفاحة. إيه إيه. شيلها وطعميك اياها يا آدم. عمهلك. ليكي بدك ترجع قبل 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 ما اكل هالتفاحة خلينا نعمل مش مثل ما عملوا الديناصورات بالزمانات. الديناصورات بتعرفي شيء؟ بتعرفي ليش انقرض الديناصور؟ لا انقرضوا ديناصورات، انقرضوا. لقال لك ليش؟ لانه الديناصور تحركش بالديناصوره، قالت له مش فاضيت لك هلا، انقرضوا. بقاش بدك ننقرض انا وياك؟ عليك شو vulgaire بقى. هاتي اعطيني شو بدك. خلصنا هات كل التفاحة. ايه كل التفاحة والحقنا، كيف ما تجي تجي. تعي يا عمي تعي، وين رايحة؟ اوب تعي قال لك اكلناها اول مرة واكلنا الضرب. فكرك الحمار بيقع بالشغله مرة ولا بيرجع بيزيح معاه؟ ولا كرمالي انا دومينيك. لك يا دومينيك وبعتوا لي إكا. بس كرمال دومينيك راح اكل التفاحة وروح انا وياها وسلم عليها. اهلا وسهلا اهلا وسهلا اهلا وسهلا اهلا اهلا. دادو دادو الأمورة. Thank you. ما بنساك بثواني. حطيتك عالكبت أمي وطقشتك تحت سناني، وحياتك آخر همي. أنا بنساك بثواني، عملتك.